قرب العيد يعني غريبة. يلا خلينا نسوي غريبة بطريقة بإذن الله تعالى ناجحة. اتبعن المقادير، اتبعن الخطوات، بتنجح معاكن، بتطلع بتشهي، بتذوب بالثم ذوبان، مش حتسيح على الخالص. المقادير: كاسة كبيرة من السمنة، 3/4 الكاسة من السكر البودرة، 3 كاسات دقيق، وبدي رشة على راس الملعقة من ال baking powder. أيوة أنا بحط baking powder. غريبة؟ لا بس مش غريبة، جربنها ومش حتندمن. أول إشي بخلط السمنة براحة اليد حتى تصير معاي السمنة كريمية، شايفات شلون شفافة. بعدين بضيف السكر المطحون بودرة وبخلطه حتى ترجع تصير معاي السمنة كريمية شفافة، شايفات شلون. وبضيف 3 كاسات من الدقيق، أول كاسة، ثاني كاسة، على راس الملعقة baking powder. بعجن، بلم العجينة لبين أتأكد إنها العجينة عم تلتم معاي، والعجينة حاليا حتكون كثير رطبة. بعدين بضيف الكاسة الثالثة وبتأكد إنها العجينة التمت معاي بشكل كثير ممتاز. وبعدين بغسل إيدي، وما بين راحة الإيد بشوف إذا العجينة عم تلتصق ولا لا. إذا التصقت بتكون لسه بدها طحين، ما التصقتش بتكون العجينة 100%. مقادير العجينة صحيحة إن شاء الله وبإذن الله تعالى. بشكل أصابع الغريبة، بحطن بالصينية، بكون أنا مشغلة الفرن على درجة حرارة 180 بالضبط. بتاخذ معي 10 دقايق بس، بحمرها من تحت، من فوق ما بحمرهاش. وصحتين وعافية.